سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اسمحوا لي الصوت ديالي راه مريض شويه اليوم. لاباس عليكم؟ شكرا البنات بزاف المسانده ديالكم. اليوم نشارك معكم واحد ميني كيك في المول العجيب، وغنشارك معكم كذلك من نفس العجينه ميني كاب كيك. الوليدات الصغار او الاعياد الميلاد صراحه كيجيو زوينين في الشكل ديالهم وحتى في المذاق ديالهم. كنتمنى تجربوهم البنات، راهم زوينين. هنا غادي نبداو بالمقادير. عندي كاس سنيده، كاس ديال الحليب، وكاس ديال الزيت، نفس الكاس اللي عبرت فيه الحليب والزيت. عندي 3 البيضات، عندي 2 خميرات، وعندي واحد الفاني، وعندي طحين تقريبا كاس 2 كيسان ونص حتى ل3 على حسب البيض، وعندي شويه د الملحه. هنا غادي نبداو نديرو البيض. صراحه راه زوينين وينفعوكم في اعياد الميلاد، ينفعوكم في رمضان، الوليدات زوينين. هنا غادي ندير البيض. اسمحوا لي راني عيانه شويه. صافي غندير شويه الملحه، غنزيد الفاني، ونزيد السنيده، ونحرك شويه. ما تحتاجوا لا خلاط كهربائي ولا مولينكس، غير باليدين. صافي غنحرك شويه، من بعد غادي نزيد الزيت. اسمحوا لي على هاد الاصوات ديال الشارع. هنا غادي نزيد الزيت هو الاول، من بعد غنزيد الحليب. وكيخرجوا واحد الكميه كبيره، صراحه كيخرجوا كميه كبيره. صافي غنحرك، من بعد غنزيد الحليب. هنا يمكن لكم تعوضوا الحليب بدانون اولا باللبن، ماشي ضروري هذا الحليب. اولا الليمون اللي توفر عنده الليمون يمكن ليه يستخدم الليمون. هنا غادي نزيد الطحين كما قلت لكم، 2 كيسان ونص حتى ل3 الكيسان ديال الطحين. غادي نزيد 2 خمارات اللي عندي. كنغربلهم باش نتفادى هاد الحبيبات اللي كيبقاو ليا في الاخر. صافي غنبقى نزيد في الطحين حتى يوصل لي القوام اللي بغيت ديال الكيك. ما كتكونش ثقيله، كتكون خفيفه. صافي هنا وصلت للقوام اللي بغيت، هذا هو القوام ديال الطحين اللي بغيت. زدت واحد شويه صافي. صافي كما شفتوا راه شاد راسو. ما الا كما شفتوا كتكتبوا به اي حاجه. هذا هو القوام اللي غتحصلوا عليه، ما يكونش هابط وما يكونش ثقيل بزاف. هنا انا هزيت هذا المول العجيب، دهنته شويه الزبده، من بعد درت ليه شويه الطحين باش نتفادى انهم يلصقوا ليا. صافي هنا عمرت المول اللي عندي. غنعمرهم كاملين وغندخلهم الفران. الفران انا هنا سخنته من قبل ودرته على نار مهيله. صافي غادي نديه الفران.
هنا من بعد ما طابو كما شفتوا، شوفوا الهشاشه ديالهم والخفه، صراحه راه كيجيو خفاف خفاف وزوينين، كنتمنى تجربوهم. هنا غادي نوجدوا الكريمه اللي غنعمروا بها هذيك الحفره ديال المول. عندي كاس ديال الحليب، عندي 2 معالق ديال السنيده، وعندي معلقه كبيره ديال الكريمه ديال الحامض. انا غنوريها لكم، نوري لكم لومبالاج ديالها، راه موجوده دابا فين ما مشيتو. هذا هو لومبالاج ديالها، الصراحه كتجي زوينه زوينه بزاف. معلقه كبيره ديال كريمه الحامض، واللي ما كايناش عنده ولا ما توفراتش عنده يدير غير كريم باتيسري. صافي غنحرك مزيان وغنديرها فوق البوطه ونخليها حتى تعقد. هنا بعد ما عقدت كما شفتوا هذا هو القوام ديالها. زدت لها واحد نص معلقه ديال الزبده، غادي نحرك مزيان. من بعد غنعمر بها دوك الحفيرات. كما كتشوفوا راه درتها خفيفه، ما درتهاش عقده، باش ملي تبردو تشد راسها ما تشققش اولا ما تجيناش مدقسه. حسب تكون هكذا خفيفه. معلقه واحده صافي في كاس كبير د الحليب اللي هي ربعه ديال الحليب. صافي غادي نعمر الحفيرات اللي عندي كاملين. هنا من بعد ما عمرتهم كما شفتوا، انا هنا اختاريت نزينهم بهذا بلوبيري اولا اللي توفر عندكم، حبيبات الشكلاط اولا فرونغواز اولا اللي كان توفر عندكم. انا كان عندي هذا في الفريغو، فاختاريت انني نزين به. تا هو كيعطي واحد المنظر زوين. وهذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجيو زويونين وراقيين هكذا الاعياد ميلاد في الكوتي، في صراحه كيجيو زوينين وكيخرجوا واحد الكميه زوينه واقتصاديه في نفس الوقت. هنا غندوزو للشكل الثاني. العجينه اللي بقات ليا كما شفتوا خليت غير كميه قليله، زدت عليها واحد جوج معالق صغار ديال الحليب، وغنزيد عليها 2 معالق صغار ديال الكاكاو اللي هي معلقه كبيره ديال الكاكاو معلقه كبيره ديال الحليب. غادي نحركهم مزيان نحصل على اللون اللي بغيت. هنا غنزيد المعلقه الثانيه. هنا عندي الكاكاو داك البني، ماشي الكاكاو داك المر داك الكحل. صافي انا اختاريت ندير هاد ميني كاب كيك، ميني كاب كيك صغير، اصغر من الكاب كيك. دوك الصغيورين كيجيو زوينين زوينين بزاف. انا صافي درت القويغطات في المول، وغادي نبدا نعمر. وكما شفتوا راه كندير غير نص الكميه ديال القويغطات. صافي غادي نعمرهم كاملين. كما شفتوا هنا راني زدت قويغطات اخرين، راه خرجت ليا كميه تبارك الله ما شاء الله. صافي هنا من بعد ما طابوا كما شفتوا راهم جاو طالعين وزوينين وخفاف وهشاش، صراحه زوينين بزاف. كما شفتوا طريين غير مسيتهم، شوفوا الخفه ديالهم والهشاشه من الداخل، صراحه راه جاو زوينين بزاف. هنا غندوزو للزين ديالهم، اللي هنا اختاريت شويه الشكلاط شويه الحليب. تقريبا عندي واحد 2 معالق كبار ديال الحليب وتقريبا واحد 12 حبه ديال الشكلاط. هنا درتهم حتى سخنوا فوق البوطه، من بعد خليتهم حتى بردوا، خليتهم غير دفاو ماشي بردوا، وانما غير دفاو حيت الا بردوا غادي يجمد لينا. صافي هنا كنغطس كما شفتوا هاد الميني كاب كيك في هذاك لاصوص وكنقلبها. ما كدير ما نديرو لا مجهود لا والو، غير هكذا بلا ما نهز المعلقه ولا غير كنقلب الكاب كيك في الكاسرونه كما شفتوا. كنهز الكميه ديال الشكلاط، الا كانت كثيره كنسج شويه صافي كنخليهم. هذه اسهل طريقه، وكيجي حتى واحد اللمعان فيهم زوين ملي كديروا هذه الطريقه عوض المعلقه. غير تغطسوهم في الشكلاطه تهزوهم كيبقى واحد البريو زوين. وهنا زينتهم بشويه ديال
ديال هذا عقيق ديال الشكلاط، وصراحه كيجيو زوينين بالصحه والراحه. وشكرا بزاف البنات.